غادي وهذا خدنا عليك بالله. قول لي يا سي عبد العزيز، ستاتي نهار سولوك قلت لهم هيفاء اكبر شيخه. باقي تنقولها، وتحياتي لهيفاء، وتحياتي من هذا المنبر كنحيي هيفاء. حتى هي شيخه في الدومين ديالها، لان ما معنى شيخه، راه شنو شيخه؟ اهانه. لا وعلاش قلت لي؟ ولكن جاب دابا مثلا هيفاء للتسونامي. لا لا ما جبدناش تسونامي. لا راه قلتي شيخه هيفاء، جابها شيخه دابا. شيخه في الدومين ديالها بالنسبه لي انا، راه شيخه في الدومين ديالها وكتحترم، لان وصلت الاسم ديال شيخه، وسميت شيخه ماشي سهله باش تقال شيخه. ولا ننسي عجرم حتى هي شيخه. كاين الشيخ المكي الناصيري ماشي شيخ؟ اي شيخ يقولوا شيخ. ولكن جاب شي لشي كلثوم ماشي شيخه؟ شكون كلثوم؟ ام كلثوم كوكب الشرق. الله ودي كوكب الشرق ولا دابا شيخه؟ شيخه في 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 الدومين ديالها. الله الله الله، علم هذا عندك السي. وكل واحد عنده العلم ديالو. يا شي نهار دير شي فيديو كليب مع هيفاء وهبي ولا شي حاجه. لا لا علاش غادير معاها؟ ياك شيخه. لا لا ماشي شيخه بداك المفهوم اللي بغيتي انت. اللي بغيتي انا داك المفهوم ديالي انا نقول لك كيفاش شيخه. اشرح لي اشرح لي، والله ما فهمت كيفاش ان هيفاء وهبي هذيك فنانه كبيره. فنانه وحنا اللي فنان كبير كنسميوه شيخ. هذا هو المفهوم ديالنا. دابا فهمت. وي وفي المغرب شكون الشيوخ اللي كاينين؟ الله شيوخ. الشيخ لطيف رأفت، الشيخ نعيمة سميح، الشيخ عبد الوهاب الدكري. لا لا هذوك فنانين عاود تما هذوك كيقولوا. الشيخ البيق. اي الشيخ البيق كلهم هذوك راهم شيخ. لا ما ساهلين ولا. لا سميتو هذاك سعد المجرد تاهو شيخ. تاهو شيخ. انت باغيه واحد وداك الشيء. جيب الجرة هذيك الأغنية. لا. لا تجيب الوتار. والله الا كنسولك من نيتي، ديك انت باغيه واحد. ما سولتينيش بنيتك، شو دابا والله الا مسولك من نيتي واش ديك الاغنيه ديال انت باغيه واحد ما تطلعش بالوتار ولا بالكمانجه. كطلع بجميع الالات، وتحياتي للمجرد والاب ديالو والام ديالو، لان كلهم عائله فنيه فنانه. وهادشي اللي هاد اللون هذا كان تيخص في, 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 في الساحه المغربية بكل صراحة الفنية، لأن كان مفقود هاد الحوايج، هذاك الشكل هذاك اللي لأن كان هذاك الشكل كان مسيطر فيه الخليجي بزاف أكثر. دابا درنا التعادل، ولاو كيغنيو بالمغربية دابا الخليجيين. أش بان لك في هاد الظاهرة؟ إيوا خصهم غير يغنيو. حنا المغاربة باش كنمتازو كنغنيو لكلشي.